السلام عليكم على مولانا. في هذا ال vlog هذا خفيف ظريف، غبرت عليكم ولكن راه الظروف قاهره، داك الشيء علاش غبرت. هذه خدمة جديدة كي يلاه شديتها. هذا الصالون هو واحد ال chantier اللي خاصنا نخدم فيه ونحط فيه ديكورات زويونين باش الا جاو ال clients هنايا كيسولوا كيفاش دار وكا. كي درتها مع واحد الصالون اخر ديال واحد الدري مغربي. صالون بديت بهادشي كاع كامل ديال الصالون، هاد الديكورات كلهم حيدتهم، خربقت لي كاع هادشي كله. غنحيدو من بعد منه غنقي ليه الزغب، غنقي ليه المسائل. هزيت هادشي كامل حطيتو ليه الوسط. هادشي واخا انا ما دايروش معاه، راه درنا لنا الخدمه، ضروري خاصك ديرها. الا فهمينا، اول حاجة غادي نديرها هو غادي débarrasser ديال هادشي كاع كامل، لانه كيشوف وكيعرف اشنو اللي كيدير، فهمتوني؟ لان بنادم هنا كيلاحظ واش تنقي ليه ولا ما كتنقي. واخا هادشي ما خاصنيش نديرو انا، ولكن راه غنديرو لانه ال client، خاصنا نجيب ال client، خصوصا انا كنخدم راسي، انا ما كنخدمش مع شي شركه، خدام indépendante ديال راسي. الباركي هذا راه شوية حساس بزاف، الا قعدت نزلت ليه الصباغه ولا طاحت فوق شي حاجة كيتثقب. هذاك الشيء خاصني نكون خدام بالدقه. وهذا الاخوان matériel باش كنخدم. صراحة هذا ال matériel باش غادي نجمعو مشات ليا منه شي حاجة وشي حاجة كتخسر وكنعاود نشريها وما نخيش، غالي بزاف. المشكل هو الحاجة الا مشات لك هنايا كتمشي كتخسر عليها، كتقول ردني هانيه. غير هو انا كندير واحد المسالة، ياك راه كيديروها الدراري كاع كامل هنايا اللي بغاو يجمعوا ال matériel، ما كيتقدموش ال matériel كامل في دقه واحدة لانه غالي بزاف. كتبقى تاخذ بياسات بياسات بياسات، الحمد لله تيولي عندك هنايا شي حوايج غنخليهم في بلاصة اخرى في واحد الكراج. وهذا الشيء اللي كنخدم به انا هو اللي كنجيبو هنايا. العملية الاولى دازت لان ال meuble كله تخطى. دابا بقى ليا الارض، وبقى ليا الارض. غنحاول ما امكن اليوم غادي نبرك واحد شوية باش نحك الحيط كاع كامل ونشوف نقاد ليه. المشكلة ما عنديش السلوم. هذا النهار الثاني في الخدمه. كيف ما شفتوا النهار الاول انا قاديت المسائل كاع كامله، غطيت ديت صايبت، ولكن بديت كنسيستيمي في هذوك القنيات، يعني هذوك l'angle اللي كاينين تما بديت كنريقل فيهم. علاش؟ لانهم كيعطيو واحد الجمالية للمحل، يعني القنات تيتمو جايين نازلين كيف ما هكا، تعطيوك حتى ال finition كتكون زوينه، واخا كياخذوا واحد شوية الوقت. غير هو ضروري الدراري اللي كانوا عارفين بان فاش كنديروا السكونه كنديروا واحد الريتي، كدير واحد الريتي هنا باش ما تخرجش لنا الشقه. كذلك في هذيك البلاصة اللي هي كيبان لك هذاك الشيء مقاد مصايب، باش الا درتي décoration في هذا الجناب هذا اللي جاي نازل كيعطيك واحد finition كتكون مزيانه. المشكلة هو انه ما شاطوش ليا وباقي خاصني وحده، خاصني نمشي نجيبها لانني ما جبتهاش، غتبقى حتى الاخر. غادي نمشي نركب ليها دابا وغنمشي لل bricoman. بقاو معايا تشوفوا. لا الاخوان، الطوموبيل راه كتسهل عليكم بزاف ديال الشغلات، كتخليكم ما محطوطينش. انا راه غير شفت شي واحد تنفيلمي هنا راه غيديو لي ال permis، والله تيديو لي ال permis. لذلك فاش غنوصل Leroy Merlin هذيك الساعة راه غادي تشوفوا معايا فين كنمشيو، فين كنهز السلعة ديالي بثمن زويون رخيص وكيواتي حتى ال client، حتى هو بالنسبة لي حتى انا بعض المرات كنشد بالسلعه. وهادو هما ال presse-bigoulot اللي خاصيني، هما هادو دايرين 2.10 اورو، ولكن المشكلة هنايا في Leroy Merlin اللي قريب في وسط المدينة غالي الثمن ديالو بزاف، لانه ما كضربش مسافة طويلة. البلاصة اللي غنمشي ليها انا غادي نخسر عليها واحد شوية. اللهم غناخذ ب2.10 ماشي مشكل، غناخذ جوج، واحد جوج، ومن تماك نمشي لجهة اخرى. باقي غادي ناخذ السكوتش. هنا فين كاينين الشكيلات ديال الصباغه في هاد البلاصة، ولكن هاد ال matériel ما كيعجبنيش انا في Leroy Merlin لانه الثمن ديالو طالع بزاف، وثاني حاجة حتى l'efficacité ديالو ناقص اكثر من القياس. هاد اللوين هذا تيعجبني، علاش ندير به غير واحد الريقات صغارات. 96 هذا زويون كنستعملو بزاف، ولكن كندير به ستريتش ديال 2 سنتيم. النمرة 96، 96 ترا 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 96، وهذا داير 49 اورو، 49 اورو طالع بزاف. قول 50 اورو، 50 اورو قاصحة بزاف انه باش تاخذ بحال هذا ب 50 اورو. 50 اورو شركة زوينة بزاف Maximier. كاع هاد ال matériel كاع عمل ديال Maximier كيكون اللون ديالو زوين بزاف، العكس ديال هذوك الاخرين اللي كاينين تماك. هذه حتى هي سميتها pietra spaccata. هذا هو النوع اللي غادي نخدم تماك في المحل، ولكن ما غنخدموش انا بحال هكا، غنخدمو مقاد، غيتم جاي مشرط وفيه ال brillant من الجناب. يعني غادي ندخل جوج كما كنقولوا خيال ديال المغرب مع ال pietra spaccata، وغادي ندير لها ال brillant باش يعطي المحل زوين بالضوء اللي كاين فيه. هاد les pennello هادو، هاد الشيتات هادو اللي كيبانوا لكم هنايا راه غاليين بزاف. تخيل معايا دابا هادي دايرة 5 اورو، هادي بوحده دايرة 50 درهم. دابا حاليا ما غناخذ حتى شي حاجه، غناخذ غير هاد ال paraspigolo، غادي نمشي نخرج نخلصها ونمشي باش ندرك الوقت ديالي، لانه 11 ديال النهار هذا وغادي نبقى ندور بحال هكا، ما غادي ندير حتى حاجه. غنخرج من هاد البلاصة حيت هادو ما فيهمش ديك البلاصة اللي كدير تيت، يعني راه ما نقدرش نخلصهم ليه. كاينه النوبة كاتيك، تقديناهم، ردوا لنا الصريف ديالنا. احنا غاديين لعند التكتاكيه ديالي نمشيو نخدموا مع قبنا وهاد شوية حطوها في بلاصتها. المشكلة عندي هو انه بعض المرات الطوموبيل ما كتكفاش، تيخص انه ضروري ننزل هاد الكرسي بحال هكا باش هادي ما تعوش ليا. هي دخلت لكن غضرب الدراري. ما تشوفوش هاد الكروسه هادي وتقولوا راه درنا وليدات، مازال الزوافريه الدراري. هذيك غير واحد الامانة خاصني نوصلها لمولاها. بسم الله تبارك الله. يا بسم الله. دابا الاخوان راه حتى الدراري اللي كيكونوا هنا في اوروبا راه المعاناة، راه ماشي المعاناة كتجي على حساب انه ما كايناش الخدمة ولا ما كاينش شي حاجه. حتى انا راه الخدمة بالمعارف، راه الاغلبية راه كيقولوا والله ما كان عندك المعارف لا انت خدمتي شي خدمة تكون زوينة يعني. ودابا تمت العملية بنجاح، الامور كاملة ديال ال stucco قضيتها، مازال لها واحد اليد الاخرى ديال ال stucco باش نستوكا داكشي يجي ملس مقاد مصايب، لانني غادي نعول بزاف على هذوك القنيتات باش ندير فيهم واحد الديكور مختلف باش كيعزل ليا كل بلاصة على بلاصتها. هذه هي الحصيلة ديال النهار الثاني، ما انا ماشي حتى نهار ونص، نهار ونص ديال الخدمة. ودابا وصلنا للنهاية ديال هذا النهار الثاني ديال الخدمة. ضربتها كلها بالبيض بواحد النوع سميتو l'isolante. هذا l'isolante هذا كيكون يعني خاص حيت عندهم هنايا l'humidité كتخرج لهم الموفا وداك الشيء كحل، كديروه ما كينشفش بزاف، كيخصو على الاقل واحد 12 ساعة، يعني من بعد منها من حدو هو تيبان isolant، تيبان trasparente، يعني تيبين، ولكن من حدو هو كيبيض، من حدو هو كينشف، هو كيبيض بزاف. يعني هذه هي الخدمة بحال هكا كنضربوا التكنيك الاولى هي هذه، ونتمنى من الله ان تشوفون الفيلم يا رب.